صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير مع رمضان. كيف دايرين؟ واش داير فيكم؟ واش درتو فيه؟ انا والله لاباس الحمد لله. يعني ça se passe très bien. Avec le confinement, on fait toujours la grasse matinée. Ça nous aide à faire le carême، يعني يعاوننا شويه والسهرات. ومن بعد ما نعرف كيفاش يفريها ربي ان شاء الله. ان توكا نختصر الوقت. اليوم جبت لكم وصفه سهله جدا، اوريو تيراميسو دوريو سونز. فيش مكونات بزاف، فيه 4 مكونات وتجهزوه في 5 دقائق. ممكن تشاركوا ولادكم معاكم. انا سكي بارتيسيبي افيك موا سيتي ما في، باسكو هي من عشاق اوريو. قداش يوميا تقول لي ديري لي تيراميسو اوريو، انا نقولها اوكي. كوم elle était sage, je lui promets de lui faire. On l'a fait le soir après le ftor. Du coup on l'a préparé ensemble. لهنا tu ramènes 2 bols, un petit et un grand. 2 paquets d'Oreo هذوك الطوال. تفرغي لو فون تاعو باسكو من بعد نحتاجوه. ان بتي بول فيه اون بتي كويير نسكافيه مع فنجان ما تذوبيها. ماسكاربون، اون بوîte de mascarpone 250 grammes. La crème fraîche 30 centilitres. لهنا جافي اون باردون، وحده 20 سنتيلتر ووحده كان فيها لا موتي، دونك 10 صافي 30. دوكو درتها لهنا، فرغت في لو بول لا ماسكاربون بلس لا كريم فريش. جي رامني ان باتور وبديت نخبط فيهم. فوالا. لهنا في هذه يفضل يكون عندك الباتور سي ميو، ولا البيتران ولا ليسونسيال بيدك، راح فريمون تخدمي. ندربهم هكذا حتى يدخلوا في بعضهم بيان كما راكم تشوفوا، ونعاود العمليه. فوالا حتى تولي اون كريم، ماشي ليكيد مي اون كريم متماسكه، تحسي باللي المادتين دخلوا في بعضهم. لهنا زدت لو فون نتاع اوريو اللي فرغته قبل. فوالا يعطي ذوق ويحليه. لهنا ديري وذوقي. نورمالمون لازم ما تكونيش ديريه في الليل باش تذوقي تعرفي لو كو. ولهنا انايا زدتلو جاني شويه ماشي حلو، زدتلو مغرفه كبيره تاع السكر. تقدري تعوضيه بلا فانيس توفو ولا سكر كريستاليزي. وعاود تخبطو مليح. وجدت لي بول تاعي، اني لهنا نغمس في اوريو في النسكافيه كما راكم تشوفوا. جمي على باز. D'habitude, le tiramisu, on met carrément le Nescafé ou là, le café شوية liquide. Mais أنايا كي عاد عندي الولاد ديجا هما بلا قهوة بلا نسكافي يرجفوا وحدهم. لو كان نزيد لهم هذا خلاص نخرج من الدار. هادو هما الولاد. Ils sont vraiment excités tout le temps, surtout avec le confinement. J'ai ramené la poche à douille, عبيتها وراني نزين فيه هكذا كما راكم تشوفوا. تقدري تستعملي لا كويير لما عندكش لا بوشادوي، مي تحاولي تثبتي تو ليميت لي بور تاع لو تروك اللي راح ديري فيه. ونعاود نفس العمليه. غمستو في النسكافيه ودرت لا دوزيام ايتاب، زدت عبيتو. Voilà, j'ai commencé par les trois. Je me suis dit, je commence par les trois, بعد نكمل هذوك les deux. Pardon. وعاودت بلا بوش ادوي عبيتو. لا كاتريام بنتي قالت لي ماما سي تو بلي جو بو فير، هي كل باش تحكم لا بوش ادوي ودير. قلت لها اوكي يا با دو سوسي. وقلت لكم دخلوا بناتكم الكوزينه، تعطيوهم ثقه في نفسهم. Ou comme je vous ai dit, elle était sage, je lui ai promis qu'elle participe avec moi. زدت انايا لا كاتريام. فوالا. هاد لا كونتيتي دارت لي 5. تقدروا تزيدوا نتوما حسب كما قلت لكم، تضاعفوا ولا تنقصوا المقادير حسب افراد العائله. لهنا هاي لالا، ها هي كيفاش راهي تخدم. قلت لها هذه ديريها وتاكليها انتي. ها هي وعجبها الحال كي قلت لها برافو شوي فيير دو توا. ايه واش نقول لكم، elle était aux anges. فوالا كيما قلت لكم. واللي بقى اوريو فدته وجي في لا ديكو افيك.
هو دو بريفيرونس كوم اون في ان تيراميسو اوريو نكملوا لا ديكوب اوريو. الا كان عندكم بيستاش ولا نتوما تفضلوا اللوز جوز حاجه كيما هكذا ولا كاكاو ولا شوكولا اون بودر vous pouvez le mettre aussi. وجي مي ان بتي بسكوي اوريو فوالا فوقهم. والله غير بنين يشهي في 5 دقائق تجهزيه وتحطيه بين ساعة ساعة ونص بليتو ساعتين في الثلاجة. هو قد ما قعد في الفريغو قد ما مليح. وفي الليل كليناه. وش نقولكم شهيتكم في الجنة تاكلوا بالصحة والهنا اذا درتوه. ما تنساوش تحطوا لي دي كومونتير اذا درتوه. شاركوا ولادكم حتى ماشي غير الطفلة حتى الطفل يقدر يشارك. باسكو انا جينيرالمون ما عنديش لا ميثود تاع الطفله والطفل نو نو لي دو اي سون باغي سي كيف كيف. enfin وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوش ديروا لي لايك وديروا تفعيل الجرس تبارطاجيو لا فيديو مع احبابكم وصحابكم كوم دابيتود وتحطوا لي تعليقات وتقولوا لي اسكي لي تي بون او نو. ونقول لكم لا بروشين غوسيت ان شاء الله والى الملتقى. ميرسي.